إن كان لدى داعش جهاز نساء الحسبة، فلدى ميليشيات الحوثي الزينبيات. بين الأولى والثانية لا فرق بالممارسات كجهاز أمن نسائي، إلا بالمبرر الأخير للقتل أو الاعتقال أو ترويع النساء هنا أو هناك. فمنذ تشكيل الزينبيات قبل أعوام كشبكة استخباراتية تتبع لميليشيا الحوثي، لا تنفك تقارير حقوقية وأممية تكشف الجانب المظلم لمهام هذا التشكيل الأمني النسائي وممارساته بقمع النساء اللواتي يعارضن الحوثيين بما فيها العنف الجنسي، حتى بدأت الأمم المتحدة تناقش تقارير مقلقة حول تصاعد اعتداءات وانتهاكات الزينبيات بحق الطالبات، خاصة حال مشاركتهن بمظاهرات أو فعاليات سياسية، إذ تتولى الزينبيات ترتيبات القمع والمعاملة الوحشية ضد النساء بالسجون والخارج، ما حدا بميليشيات الحوثي تشكيل فصيل نسائي آخر أسماه فاطميات، بهدف تخفيف العبء عن كتائب الزينبيات وإسناد مهام التعبئة الفكرية والاستدراج في الأوساط النسائية إلى الفصيل الجديد، والإبقاء على وظيفة الزينبيات في نطاق الأعمال القمعية والقتالية والتجسسية. فما هو تنظيم الزينبيات النسائي الحوثي؟ ومتى بدأ؟ ومن كان وراءه؟ مخاض الزينبيات. بدأت نواة الميليشيات النسوية لدى الحوثي قبل أكثر من عقد في المعتقل الرئيسي للميليشيات الحوثية بمدينة صعدة، حيث ظهرت أولى بوادر وجود تنظيم يقمع النساء ويجندهن خلال الحروب الست التي خاضتها ميليشيات الحوثي ضد الدولة. إلا أن الظهور الأول لتنظيم نسائي مسلح بشكل غير رسمي كان مع تنفيذ الحوثيين الانقلاب على الحكومة في اليمن واقتحام العاصمة صنعاء في 21 من سبتمبر من عام 2014، حيث لم يجد الحوثيون بدا من توسيع دور ومهام كتائب الزينبيات. فكانت المهام الأولى لهذا التنظيم النسائي استخباراتية ولوجستية، من قبيل ترتيب التظاهرات وإمداد المتظاهرين بالطعام ونشر الأفكار الحوثية في الأوساط النسائية، إضافة لمهام تجسسية بعد الانخراط بمجلس النساء قبل تنفيذ عمليات أمنية واستخباراتية، سواء لتجنيد النسوة أو اعتقالهن وقمعهن، وربما تصفيتهن إن اقتضت الحاجة. ومع بدء ضرورة إسناد مهام قتالية لمجموعة زينبيات، كان لابد من التدريب القتالي للمجموعة الأولى المشكلة من زوجات وفتيات قيادة الميليشيات الحوثية. فكان افتتاح أولى معسكرات التدريب العسكري للزينبيات في اليمن تحت إشراف مدربين متخصصين قدموا من إيران ولبنان والعراق، سواء من مدرب الصاعقة في الحرس الثوري الإيراني البسيج أو كتائب حزب الله اللبنانية والعراقية التابعة لإيران. ومع اتساع معسكرات التدريب وازدياد احترافيتها وتحول الحوثيين إلى التفكير بتشكيل استخباراتي نسائي يصبح الأكثر قوة ووحشية وقمعا في المنطقة، ظهرت كتائب الزينبيات لأول مرة في عرض عسكري للحوثيين عام 2017. منذ ذلك الحين باتت الأسلحة وكذلك المدربون يتقاطرون على معسكرات الزينبيات من كل ميليشيات إيران بالعالم. ولتتعرف على هذه الميليشيات الإيرانية العابرة للقارات وأدوارها، قد تجد كل ما تحتاج إلى معرفته حولها في هذا العمل الوثائقي الذي أنتجته ستاب نيوز قبلا. الزينبيات جنس غير ناعم. خلال سنوات قليلة باتت أعداد كتائب زينبيات بالآلاف، حيث تشير تقديرات إلى أن عدد أفرادها من النساء تجاوز 5000 امرأة تم تدريبهن على استخدام الأسلحة وقيادة السيارات والمركبات العسكرية، كما أن بعضهن تلقين تدريبا في الخارج في بلدان كلبنان وإيران. ويتم اليوم تقسيم الزينبيات إلى فرق خاصة بالاقتحامات والاختطافات والتجسس والقتال. وباتت أخطر فرقة من بين الزينبيات تلك التي تدعى الأمنيات التابعة لجهاز الأمن الوقائي التابع للميليشيات الحوثية.
وتطلع الزينبيات الأمنيات بقمع أي تحركات نسائية معارضة وتفتيش المنازل واقتحامها واعتقال النساء المعارضات، حتى أن تقارير استخباراتية تحدثت عن تنفيذ فرق خاصة من كتائب الزينبيات عمليات اختطاف منظمة لفتيات من شوارع العاصمة صنعاء قبل أن تقتادهن إلى جهة مجهولة. ولم يتضح هدف عمليات الاختطاف إلا بعد أشهر، حين تم مقايضة حرية الفتيات بحضور دورات طائفية وعقدية. ولا تتوقف هذه الفرق عن ملاحقة الفتاة المطلق سراحها حتى تنفذ مهاما تتضمن استدراج واستقطاب عدد من صديقاتها من الفتيات لزجهن في معسكرات تدريب الزينبيات أو في منتديات طائفية تتبع لتنظيم فاطميات المختص بتجنيد النساء. ومن أشد الاتهامات المثيرة للجدل التي تلاحق كتائب زينبيات تشكيل فصيل خاص من النساء كان يتبع مباشرة للقيادي الحوثي عبد الله يحيى الحاكم المعروف بأبو علي الحاكم. وبحسب تقارير إعلامية فإنه كان يتم تدريب فتيات تم اعتقالهن بتهم غير أخلاقية على القيام بمهام أمنية مقابل إطلاق سراحهن، وما أن يتم الإفراج عنهن حتى تبدأ مهامهن الجديدة بحسب التقارير للإيقاع بسياسيين ومشايخ قبليين ورجال أعمال وتجار وقيادات حزبية من خلال إقامة علاقات معهم ثم ابتزازهم وتهديدهم، بينما تطلع مجموعة أخرى منهن بتنفيذ مهام تجسسية على بعض منازل المناهضين للحوثيين. وتحتوي كتائب زينبيات أيضا على ما يسمى بالفرقة الإلكترونية، وتطلع بمهام بث الرسائل الحوثية الدعائية على وسائل التواصل وتجنيد فتيات جدد لكتائب زينبيات وتنفيذ حملات إلكترونية، إضافة إلى استدراج المناهضين لميليشيا الحوثي إلى مناطق الميليشيات تمهيدا للقبض عليهم بمجرد وصولهم إلى أي منطقة تخضع للحوثيين. الأمم المتحدة والزينبيات. لم تغفل الأمم المتحدة عن الجوانب المظلمة في مهام الزينبيات، ورغم أن أول تقرير حقوقي كشف النقاب عنهن كان من أعداد منظمة سام للحقوق والحريات بعنوان "ماذا بقي لنا?", لكن الأمم المتحدة عادت لتصدر تقريرها الخاص عندما كشف فريق لجنة خبراء الأمم المتحدة في تقرير دوري عن اليمن أن الزينبيات شبكة استخباراتية تتبع لميليشيا الحوثي تشارك في قمع النساء اللواتي يعارضن الحوثيين بوسائل مختلفة منها العنف الجنسي، حتى أن التقرير ذكر حينها أن المسؤول المباشر عن كل تشكيلات الزينبيات هو سلطان زابن مدير إدارة البحث الجنائي في صنعاء. وقد وثق الفريق الانتهاكات التي ارتكبتها الزينبيات الحوثيات، وبينها الاعتقال والاحتجاز التعسفي للنساء، النهب، الاعتداء الجنسي، إضافة إلى الضرب والتعذيب وتسهيل عمليات الاغتصاب في مراكز الاحتجاز السرية. وفيما يخص كتائب زينبيات المقاتلات، لاحظ التقرير الأممي أن عضوات الشبكة يمشين وعلى أكتافهن قاذفات صواريخ وأسلحة كلاشينكوف، وبينهن طفلات يحملن رشاشات وأسلحة أخرى. وإلى يومنا هذا تحتفظ الأمم المتحدة بمرفقات سرية لتقاريرها حول اليمن تتضمن وثائق تؤكد تورط الجهاز النسائي للحوثيين بجرائم حرب ضد الإنسانية. وأنت، هل تعرف تنظيما آخر مشابه لكتائب الزينبيات الحوثية في المنطقة العربية أو العالم؟